بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم عاملين إيه؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. طبعا النهارده جاي لكم يعني فيديو بصراحه مش قد كده، بس بصراحه يعني بالنسبه لي هو يعني معلومه ان شاء الله كله يستفاد منها. هبتدي معاكم الفيديو النهارده اللهم صل على سيدنا محمد ان شاء الله يا رب الجميع. طبعا يا جماعه انا جيت لكم فيديو جديد عن الطيور، بس بصراحه المره دي بقى يعني هو هتستفادوا حاجات فيه، بس ادعوا لي يا رب ان شاء الله بالخير باذن الله. طبعا زي ما انتم شايفين يا جماعه الفراخ بتاعتي اللي هي البياضه، طبعا في حوالي بالظبط كده 24 ساعه تقريبا كانت حالتها زي ما انتم شايفين كده. شايفين بسم الله. طبعا زي ما قلت لكم انا بحصن الطيور، يعني زي ما سمعتوا في كام فيديو من الفيديوهات طبعا بحصن طيوري، كل الطيور يعني بط وز ارنب فراخ، كل الطيور كده كل 3 اشهر بتبقى لهم جرعه بديها لهم. ماشي. طبعا مع الاسف انا اعطيتهم المره دي الجرعه عادي يعني في ميعادهم، مفيش اي مشاكل، بديها لهم كل مره كل 3 اشهر كده. انا طبعا بديها لهم في اول الشهر، وبحسب كده بعديها ب3 شهور بالظبط بديهم الجرعه في نفس الموعد، طبعا عشان خاطر انفلونزا الطيور وحاجات كتيره كده معوده طيوري عليها. مع الاسف المره دي طبعا انا عطيت الجرعه، بس للاسف انا عطيت ما كانش في اي حاجه. يعني دول الفراخ طبعا الفراخ اللي انتوا شايفينها دي فراخ عواتق، وفي مات كتير بديها مفيش مشاكل. هي المفروض الجرعه طبعا انا بديها بتقعد 3 ايام تبقى نسخن الطير، وبعد كده الحمد لله مفيش اي حاجه. طبعا انا بدي الجرعه كده يا اخر النهار، يعني على بعد العصر كده في الطراوه، هي طبعا حوالي الساعه 10 او 9 الصبح، عشان خاطر زي ما قلت لكم هي بياخدوها طبعا بتسخن الطيور. فانا بحاول بقى زي ما الدكتور البيطري قال لي اديها في وقت يكون كويس كده وهاوي، عشان اما تسخن الطير ما يسخنش مع الجو اللي بقى فيه. طبعا بخليهم في مكان هاوي مفيش اي مشاكل. ماشي. انا بقى المره دي اعطيتهم والله ما كان فيهم اي حاجه، يعني كان عادي الفراخ بتبيض مفيش اي مشاكل. طبعا هو كان معاهم ديك مات الحمد لله، وارنب مات وبط مات، زي ما انتوا كنتوا بتشوفوا في فيديوهاتي كان عنده طيور كتيره كلها زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. جات لها طبعا دي بقى لها 3 ايام زي ما انتوا شايفينها كده بالظبط، لا حول الله ولا قوه. طبعا انا عشان القح فرخه او اي حاجه صاحيه بصراحه بستحرم. انا زي ما انتوا شايفين طبعا دي اعراض انفلونزا. طبعا اعراض الانفلونزا دي بتبقى اسهال وريش كده بينفش وحاجات كتيره. طبعا انا معرفتش اعالجها خالص، يعني انا كل اللي حطاه له هي ميه بليمون. يعني الصراحه انا كنت الحمد لله بعالج طيوري، انا ما جبتلهمش علاج على فكره. هو زي ما قلت لكم خدوا التحصينه والجرعه عامه اللي بياخدوها وما قاموش قومتهم، يعني خدوها مغربيه تاني يوم الصبح كنت تتفرجوا. طبعا الصراحه انا الطيور عندي بتاعيه انا لا احب اذبح منها ولا لا، بتحاشى الحاجات دي خالص. زي ما انتوا شايفين الحاجه اللي بتموت انا بلفها في كيس وبلقحها، يعني بروح حطها كده في كيس وبلقحها. بس انا عايزه اعرف انا طيوري كده ما كانش فيها حاجه، والله ما كان فيها اي شيء، مجرد ما اعطيتهم. السبب هو خطأ بقى دوائي معرفش او بالظبط مانيش عارفه، بس والله العظيم كارثه، يعني كارثه كل المقاييس. زي ما قلت لكم ارنب راح كله، البط مفيش عندي الا البط طين، والذكر الحمد لله كانوا في مكان وحديهم طبعا خلي بالكم الفراخ دي انا ما حصنتهاش، يعني عوات الداله طبعا حسنهم كتير قوي، فكده طبعا لما خدت داله كان ما شاء الله كتير، ما رضيش طبعا مكان ما عداش وكده، وعقبال ما وديت وكده انا ما خدتهمش. بس في اللي شم من دوله، يعني في اللي شم من دوله، يعني حالتهم كده. اتفضل. شوف شو الفراخ عملت ازاي. انا خلي بالكم خدوها من هنا وزي ما انتوا والله العظيم لقيت اسهال، ريشهم نفش، عندهم زي السراقه كده، يعني تلقى الفرخ نفسه او الديك اللي كنت مربيه معاهم
صوته راح خالص. قال اللي حصل في يعني بدل ما بشفي الحاجه جبت اجلها خالص، يعني دمرتها خالص. يا ريت لو حد يسمع الفيديو ده ويشوف لي ايه السبب. انا بدي بصراحه ماشيه مع التحصينات دي والجرعه دي بقالي كام سنه، مش اول مره. وفراخي ما كانش فيها حاجه. انا جيت له عودت للدكتور البيطري، قال لي لا ده كانت الفراخ داخلالها لسه، واما خدوا تعبوا. كيف انا طبعا انت عندك الفراخ، عندك طيورك بتبقى ليكي نظريه فيها، يعني بتبقى ليكي طله فيها. طيورك فيها حاجه انت بتبقى عارفه، ما فيهاش حاجه انت بتبقى عارفه. مستحيل يكون هم عينوا وانا رايحه احصنهم. ماشي. دي بقى انا دي والله اعلم، هو ما رضيش يتكلم. قال لي هاتي فروجه بتاع فرخه وهفتحها ومش عارفه اعمل فيها وهنشوف السبب. انا ما حبتش ادخل في الحكايه دي لان خلاص هم خلصوا. يعني مجرد يوم واحد بس كاد الفراخ والديك والارنب والبط كان لسه مربيه طبعا كله. طبعا والفراخ العواتق زي ما قلت لكم شموا منهم، يعني كله كده. اللي ما كانش فيه حاجه واللي ما كنتش واخداه محصناه شم من التاني. طبعا كتير ما رضيتش اصور لكم منظر صراحه. اصور لكم بط ميت او الارنب او الفراخ، ما حبتش الحكايه دي مش منظر صراحه يحزن. يعني كل اهو زي ما انتم شايفين السطح عندي بقى ما شاء الله بيصفر. يعني ما ها الحمد لله على كل حال، الف حمد. يعني الف حمد على كل حال. شوف الاكل دي بقاله اكتر من 3 4 ايام. يعني خل حتى الفراخ اللي ما فيهاش حاجه ما بتاكلش، خلاص انسى. هو بحط لهم ميه بليمون وخلاص. يعني ايه الحاجه طبعا بتشرب لك يوم، تاني يوم بتبقى خلاص منتهيه. يعني الفرخه دي بقى لها اكتر من 4 ايام. الفرخه دي نزل كده على نصها اهي. شوف زي ما انتم شايفين مش قادره تمشي خالص. هي طبعا راقده في العشره كانوا بيبيضوا فيه، ما فيش اي حس على كده، لا اكل ولا شرب. واقفين طبعا اسهال. بيشربوا ميه بكميه فظيعه، لان بمسك الفرخه بلاقيها ساخنه جدا، نار قايده، يعني نار قايده. حاولت بقدر الامكان اديلهم خفض الحراره والحاجات دي. قال لي ما تديهمش اي علاجات، وفعلا هو العلاجات مش هتنفع معاهم، لان خلاص هي كده بالظبط عامل زي انت جبت لها سكينه وذبحتيها. يعني مش عاي عادي، لا سكينه وذبحت الحاجه ونهيت عليها. وعشان الاقيها صاحيه بصراحه يعني الواحد بتصعب عليه. يعني انا عايزه اعرف ايه السبب بصراحه، مانيش عارفه السبب. اهو يا بنات اهو كان عندي طيور ما شاء الله. اه مفيش اي حاجه، الحمد لله على كل حال. كنت بتلقى الاوضه دي ما فيهاش الهوا. شوف ذره وعيش علف، كانوا بيموتوا في حاجه اسمها علف. مفيش اي حاجه، كله بقى زي ما هو، مفيش اي حاجه بتاكل. مفيش يعني. هو كبيرهم اول ميه بليمون، طبعا حط لهم في السقايه ميه بليمون. اه اللي بتسمع بقى صوت فرخه هي الحاجه بتلاقيه. وبتلقى يعني اجي مثلا التعبان بلاقيه تعبان، اللي بيبقى مصحصح بلاقيه ميت. يعني حاجه مثلا سيبها دلوقتي على العصريه، احنا الوقت العصريه اجي تاني يوم بلاقيها ميته. يعني المتعافي بيموت قبل التعبان. دي بقى نفسي اعرف هو العلاج كان فيه غلط ولا كان فيه ايه، مانيش عارفه، عشان يخرب الدنيا عندي كده بالطريقه دي. وجيت اتكلم قال لي لا ده كان داخل لك لطيور جديد وانت جبتيهم وحصنتيهم. طب يا جماعه انا مش اول مره احصن. اه انا مش اول مره احصن ولا تاني مره ولا 10 مره. بدي مفيش اي مشاكل. يعني كنت بدي مفيش اي مشاكل. الله حصل المره دي مانيش عارفه بصراحه، والله ما انا عارفه. انا حبيت بس اصور لكم النهارده واوريكم كل ست بيت هي من دولة ما تحصنيش او ما تديش اي ادوية. يعني نصيحة من اختي ليكم، عشان صراحة النتيجة مش كويسة. خلاص دلوقتي بقى الجو فرق الصيف من الشتاء، والطيور ماهيش مستحملة. اه هما دول لو فضلوا، يعني لو فضلوا. لو قلت لكم ما حبيتش اصور لكم والله انا بقيت القح. يعني بلاستيكية كده بحالة والقح
هعمل ايه يعني؟ نصيب الحمد لله. والحمد لله ان هو جات في الطيور، ما جاتش في حاجه تاني. الف حمد الف شكر. انتوا عايزين تحصنوا هاتوا حاجه. يعني لو اي ست بتعرف تحصن من نفسي، انا بصراحه ما يعني بخاف ان ادي حقن. يعني انا بخاف ان ادي حقن. بس كنت اجيب ستي في البيت كانت بتديني اللي هو التحسين الجرعه اللي كانت بتقول المصري او الامريكي. انا كنت بقول لها نضيف هدهني. انا كنت ماشيه مع اللي هو الجرعه مش عارفه والله بصراحه اسمها ايه. يعني حتى لو فاكره ان نسيها دلوقتي، من كتر من الواحد صراحه حزين على اللي حصل له. اه. شو حتى يعني العيش اللي كان بيبيضوا فيها، مش انت عارفه هم كده بيدخلوا بيرقدوا بيموتوا. يعني بترقد كده بتموت. اه. مفيش. خلاص. شو بيجي بقى. اه. كمان يعني غير الاسهال النفش الريش والحاجات دي، لا شوف جايين تلقى جاي مع نص الفرخه. اه. شو عوج الفرخه ازاي كتير. واه. رقدت. ادي امبارح كانت زي الفل. ودي عت على فكره. دي عت انا مش محصناها. يعني دي ما حصنتهاش. كانت لسه ميعادها هي قلت يومين كده. طبعا انا كنت بحسن انا. ده لو كانوا فرخه زي ما انا صورتهم معاكم قبل كده. اول مره بجد تحصل لي الحكايه دي. وطبعا ده كان لسه فاضل لهم شهر. قلت لا، ما اديهمش مقدم. بدي الميعاد المظبوط. بس يا ريت ما كنت عطيت اي حاجه، بس هو نصيب عامه. يعني زي ما قلت لكم انا كنت بجيب واحده كانت بتحصل لي هنا. رحت بقى كده بنصيبي. الواحد لو يعرف الله هيحصل ما كانش يخطى خطوه على خطوه، بس كل شيء قدر ولازما تعيش قدرك. يا رب اكون استفدتوا النهارده من الفيديو وادعوا لي. يعني الحمد لله على كل حال. يعني ريش كله دي، ده بيقول لك اللي بيجي في الريش بقشيش. الحمد لله ان ربنا فدالي ولادي وفدالي بيتي، والف حمد والف شكر. بس والله الواحد بيحزن بجد على تعبه، على الاكل والشرب. والحاجه بتصعب عليه. يعني ادي فرخه راقده. كنت اشوف الارنب ساعه كان بيموت بقى ينطر نفسه كده وينزل اكنك دبحاه. والله حتى الواحد كان بيذبحه مش بالطريقه دي. يلا الحمد لله. معلش انا اسفه يعني الفيديو، بس قلت اصور معاكم. مرضتش اصوركم طبعا حاجات ميته وكده. بلاش المناظر دي. ان في ناس بصراحه بتخاف من المناظر دي. يعني كنت تشوفي ما شاء الله رصه من البط والفراخ بياضه كلها. يعني الواحد عموما ما بيربي الفراخ وتبيض، الواحد عينه بتطلع بجد يعني. يا رب اكون استفدت من الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.